السلام عليكم شباب، يا رب بخير. اسمي دكتور خيرات، تدريسي في كلية الإدارة والاقتصاد جامعة الأصل. اليوم راح ناخذ قطعة جديدة ونترجمها صغيرة اسمها The Hurricane Hunter. اللي أطلبه من عندكم أنه محاضرة الجاية مثل هيك وقت عندنا واجب. ما أعرف شنو طبيعة الامتحان النهائي، راح يصير حضوري لو يصير أونلاين أو أصلا يصير أو ما يصير، ما أعرف. فاللي أريدكم أنه تسمعون المقطع أكثر من مرة، وأي كلمة ما تعرفها اكتبها على صفحة وشوف معناها شنو. قطعة اسمها Hurricane Hunter، اللي هي Hurricane معناها الإعصار، Hunter معناها صياد، يعني الناس اللي تركض خلف الأعاصير. دائما هذه الفوارز اللي هنا وفارزة هنا معناها هذا كلام مجتزأ من شخص، يعني هذه جملة هو هذا الشخص قالها. يقول There is no such thing as an average day in my job. يقول ماكو فد شيء نقدر نوصفه أنه يوم اعتيادي بوظيفتي، يعني الوظيفة هي دائما بها مفاجآت، بها صعوبات، مو وظيفة أنه أنت وظيفة عادية تقعد ورا ميز مثلا. هذا الشخص اسمه ستانلي كارس، هذا يشتغل ستورم هانتر، يركض خلف الأعاصير ويدرسها. يقول هذا الشخص ستانلي كارس works as meteorologist هو علم الأرصاد الجوي، أو يعني شخص يدرس الأرصاد الجوية in Tampa فلوريدا. في فلوريدا هي ولاية في جنوب أمريكا، جنوب الولايات المتحدة الأمريكية. يقول it's his job to follow hurricanes، هي وظيفته أنه هو يتبع الأعاصير by plane بالطائرة، and provide information ويوفر معلومات about them to scientists، يوفر معلومات عن هذه الأعاصير للعلماء. فاكو واحد جاي يسوي انترفيو، جاي يسوي مقابلة، يقول له how did you get this job؟ شلون حصلت هاي الوظيفة؟ يقول I was working for the National Meteorological Office. يقول أنا كنت أشتغل بدائرة الأرصاد الجوية الوطنية ببراكنيل near London in autumn of 1995، في خريف 1995. and I saw a documentary، شاف فيلم وثائقي with my family called Storm Chaser. أكو شاف فيلم وثائقي معناه مطاردة الأعاصير. It was about hurricane hunters. يقول كان هذا الفيلم الوثائقي عن الناس اللي تطارد الأعاصير. and I thought وأنا فكرت wow that's an interesting job. يقول هذه وظيفة ملفتة للانتباه. as it happened، يقولوا بعد هذا 2 months شهرين 2 months later I came across an ad. يقول صار قدامي ad يعني إعلان. شوف هاي AD معناها advertisement، يختصروها يكتبون بس AD يعني إعلان for meteorologists to work in Florida. يردون عالم أرصاد جوية يشتغل بفلوريدا with the same people، وهي نفس الناس who had made the documentary، نفس الناس اللي سووا الفيلم الوثائقي اللي شافه. يقول I applied يعني قدمت، was interviewed يعني قابلوني over the phone بالتليفون، moved to the US وانتقلت لأمريكا and started working here in Tampa in May 1996. يقول انتقلت أشتغل بتامبا فلوريدا بشهر الخامس من 1996. What do you like most about it؟ شنو تحب أكثر شيء حوله؟ يقول I love the travel. يقول أنا أحب التجوال أو السفر. I've been all over the world chasing hurricanes. يقول أنا كنت أدور العالم كله أطارد الأعاصير. يقول it's exciting يعني فشي مثير to end up in a different cities and different countries. يقول فشي حلو إنه أنت تتجول بمدن وأقطار مختلفة يوم بعد يوم day after day. يقول if you are meteorologist، إذا أنت meteorologist، إذا أنت عالم أرصاد جوية you have to love flying، لازم تحب الطيران. يقول I also love working with top scientists. يقول أنا أحب أشتغل ويا العلماء يعني أحسن العلماء. I've learned so much from them. يقول تعلمت كثير من عندهم. For me it's like classroom in the sky. يقول بالنسبة لي كانت عبارة عن صف بالسماء بالطيارة يعني. يقول what's an average day like؟ يومك الاعتيادي شلونه؟ There is no such thing as an average day in my job. يقول ماكو فد شيء اعتيادي بوظيفتي. It all depends on the weather. يقول هي تعتمد على الجو.
and you can't control that وأنت ما تقدر تسيطر على هذا الشيء. يقول we often take off at a moment's notice to chase storms. يقول إحنا عادة نقلع take off معناها يطير at moment's notice to chase a storm. بس نشوف الإعصار نروح ورا. يقول I'm the one who decide whether we fly low through the storm. يقول أني الشخص اللي يقرر إذا كان من المفترض أن نطير بعلو منخفض بالعاصفة. يقول I don't want to take us into a hurricane that could be particularly nasty. nasty بالتعابير معناها فشي وسخ قذر، بس هنا معناها أنه فد إعصار قوي. يقول I don't want to take us. يقول أنا ما أريد أخذ جماعتي into a hurricane بإعصار ممكن يكون قوي. فيسأله يقول have you made any sacrifices to this job to do this job. يقول أنت قدمت تضحيات. يقول نعم one big one. يقول فشي كبير. I'm away from my family. يقول أنا بعيد عن عائلتي. They all live in the UK باليونايتد كينغدوم بالمملكة المتحدة. My wife with me. يقول زوجتي وياي of course طبعا. But her family is also in the UK. بس أهلها عائلتها بالمملكة المتحدة. So we're pretty cut off from all of them. يقول إحنا يعني مقطوعين عنهم أو مبعدين عنهم بعيدين. يقول what would you like to do next. شو تحب تسوي مرة ثانية. يقول I like to join a space program. أحب أنضم لبرنامج له علاقة بالفضاء and be the first meteorologist in space. وأكون أول شخص عالم أرصاد جوية بالفضاء. But I haven't come up with an experiment to do in space yet. يقول بس أنا ما صارت تجربة حتى أجرب هذا الشيء اللي أجربه حاليا بالفضاء. There aren't any hurricanes. يقول ماكو أعاصير هناك. يقول what advice would you give to someone who want to do your job. يقول شنو النصيحة اللي تريد تعطيها لشخص يمارس وظيفتك يريد يمارس وظيفتك. study math ادرس الرياضيات الساينس والعلوم and get a degree in meteorology وحصل في الدرجة بعلم الأرصاد الجوية. I've taken the hurricane hunter path. يقول أني سلكت طريق مطاردة الأعاصير. But you could be a weather forecaster. بس أنت ممكن تكون متنبئ بالعوامل الجوية or do research أو تسوي بحوث. It is fascinating يعني في شيء ممتع. subject في الموضوع ممتع and the pay is pretty good. والراتب اللي يعطوك إياه كل زين. أنا اللي هنا خلصت. إن شاء الله الأسبوع الجاي راح يكون عندنا واجب. شكرا.